Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. دائما فوق ما كانت شي مناسبة كيعرض علينا وكنتجمعوا هنا، وكما وعدتكم اخوتي العزاز بانكم غتكتشفوا معنا واحد المجموعة اللي هي مجموعة عائليه، مجموعة زوينه، مجموعة خالية من المشاكل والضرب في الاعراض. عليكم المشاهدين ديالنا وديال القنوات كاملين اللي مجموعين هنايا داخل الوطن وخارج الوطن، تحية لكم وتنقول لكم الف تحية وشكرا على الدعم ديالكم المتواصل مع الاخوان كاملين اللي كتشوفوا هنايا، وشكرا اختي هند وخويا مراد على الاستضافة اللي درتوا لنا اليوم على هذا الحفل هذا ان شاء الله، ونتمناو ان شاء الله يكبر في عزكم ان شاء الله بالخير وبالسرور ان شاء الله، ونتمناو نشوفوا يا ربي امين ان شاء الله. وشكرا لكم جميعا وشكرا لكم جميعا، وتابعوا معنا la vidéo بلا ما نشكر كل واحد بواحد هنايا. وكنبغيو نقدموا الشكر للاخت الحسنيه اللي هي ما حضرتش معنا اليوم. ما حضراتش مسكينه بحكم الضياف. هي مسكينه تواصلت معايا، وحيت كنت عارضاها هي والام ديالها اختي فاطمه، وتواصلت معايا قبيلة في العشية واعتذرات وقالت لي سمحي لي، ودوزات لي الضياف، قالت لي زعما ماضو الضياف. كانت عواله تجي وجدات راسها، وهذا منين جاوها الناس حشمات تعتذر منهم ماشي مشكل. ما رخاش راسها. خوتي المشاهدين، بغينا نوصلوا تحية للعائلة ديال مراد كامله، وتحية للعائلة ديال هند كامله، وتحية للاخوان كاملين وراء الكاميرا، والعائلة ديال هند اللي كاينه معنا في الدار واللي حاضره معنا في الدار وما يسكتلهاش تبان عبر الفيديو. وشكرا لكم دائما وتحية لكم. وتابعوا معنا الاخوان ديالنا العزاز باش تشوفوا معنا الاجواء ديال الحفلة وهذا. وواحد الحاجة كنقولوها شعارنا: الله الوطن الملك، وكلنا الحق وكلنا المرأة المغربية وكلنا الحسنية، يلا، وكلنا المرأة المغربية. كلنا المرأة المغربية. وكلنا المرأة المناضلة. وراه بسبب الحسنية تجمعات هذه المجموعة هذه. انتم اخوتي اللي بغيت نوضح لكم، كما كتشوفوا انتم كتشوفوا شحال بينا تبارك الله، هنايا عندنا ثلاثة د العناصر ديال الرجال والمتبقي تبارك الله عيالات، غير باش تعرفوا راه حنا كلنا النص ما باينش. راه كاينه المساواة وكاينه الكرامة ضيف الشرف هو ضيف الشرف ديالنا. بالمناسبة. بالمناسبة ديالنا هو الوليد ديالنا ان شاء الله اللي عنده عيد الميلاد، ونتمناو تباركوا له ان شاء الله، وشكرا. قول شي كلمة ياسين. يلا شي كلمة ياسين المتتبعين. كاملين. السلام عليكم المتتبعين ديال عمي اطلس وبابا. القنوات كاملين. القنوات كاملين، شكرا لكم. برافو ياسين. الله يصلحوا ان شاء الله يا ربي. شكرا. ان شاء الله يا ربي. واخوتي العزاز، بلا ما نطولوا عليكم غتابعوا معنا باش غنبداو الحفل ان شاء الله، خليوكم معنا وتحياتي لكم. ان شاء الله الله يعافيك. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا ياسين، سنة حلوة يا ياسين، سنة حلوة يا صافي. ماشي مشكل دابا الا بغيتي دير وحده. دابا صافي، اي بركة يا صافي. دابا غير بيناتنا. سنة حلوة يا ياسين، يا ياسين. يا ياسين، سنة حلوة يا ياسين، سنة حلوة يا ياسين. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire ياسين. joyeux anniversaire. واحد. جوج، ثلاثة. نتمنى يكون عجبكم هادشي هذا. الحمد لله بزاف ديال الناس مفتقدين هاد الاجواء، حنا كنحاولوا نبارطاجيو معكم هادشي باش تستمتعوا معنا وتكونوا معنا وتنشطوا معنا، خصوصا خوتنا اللي مقيمين خارج ارض الوطن. تحية لكم كبيرة خوتي العزاز. ايوا انتم كتشوفوا اجواء رائعة جدا والله العظيم ما شاء الله. خويا مراد الله يسخر لك الوليد ديالك ان شاء الله، والله يرزقنا حتى حنا الذرية الصالحة. ها هي ها. بلاتي، اجي اجي. اجي راه غادي يقطع الحلوه. عندك شويه. بلاتي. عبد الرحيم، واحد، 2، 3. ثلاثة، oui. هذيك راه فيها موس. عرفت فيها ما كتعوج. بلا ما نطولوا عليكم في هذا الفيديو، هنا غنكونوا وصلنا للنهايه ديالو. كاينين العائلات وراء الكاميرا امساك غير كيشوفوا، خليهم مش واقفين. هنا غنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو، كنقولوا لكم بسلامه، السلام عليكم. ان شاء الله كنقولوا لهم عقبال عيد الميلاد واحد اخر ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. الوليدات ديال مراد ان شاء الله. ان شاء الله. وليداتنا وليدات المسلمين اجمعين. يلا يلا يلا. هانتوما الاخوان، هادي وهاي انا شنو عندي شي هديه هديه ان شاء الله. يلا خرج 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 خرج. غتشري هادي، غتشري هادي وغنشري معاك هادي. هادي نردو. هانتي يا حبيبي. حيد يا عبد الرحيم. سمعوا.